يا جماعة نحن الجرحى ما عندنا دكاترة ذاته ما عندنا، واولادنا دول متدشدشين. والله الزول داير يدي دم ما بيلقى يدي دم. يا جماعة مرقوا علينا، الله يرضى عليكم، نزلوا لنا امداد، سقطوا لنا سقوط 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 في الوطن دي بس، ما عندنا مشكلة، واقفين والتدوين شغال فينا يا جماعة. الله يرضى عليكم ونرسل الناس التكيل يفزعونا بخيل باي شيء، بالجو بالسماء بالوطن يا جماعة، نحن ما خايفين من شيء. الناس جرحى والله اكثر من التراب، الله يرضى عليكم، والموت اكثر من التراب، والزول الداير يدي دم ذاته ما بيقدر يدي دم. الله ونعم الوكيل يا مجدي، الناس كلها ماتت يا مجدي، أغلبية الناس ماتت، حسبنا الله ونعم الوكيل. ما في طيران جاء والناس دي جاتهم قوة تاني، الناس جاتهم قوة تاني يا جماعة، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم. يا جماعة اسعفونا، يا جماعة اسعفونا، يا جماعة اسعفونا، يا جماعة اسعفونا. الله يرضى عليك والله يا جماعة اقسم بالله الناس ثابتين، لكن الكلام انتم بتقولوا الناس إن سوينا يا ناس العديد التكينه والضميد اي محل يا جماعة، الزول عنده فيها زول، ناس الجروبات ديل افزعونا والله، جرحى كثيرين والله، الموت كثير والله، والناس واقفين لحد اللحظة صامتين يا جماعة. نحن نزلوا لنا اسقاط بس، اصلا اعتبرونا نحن الفاشر بس يا جماعة، اعتبروها الفاشر بس، نزلوا اسقاط ما في اي مشكلة، لكن والله هسه على الذخيره بيقولوا لا جاي وجاي، وفي النهاية هسه بيقبضونا زي الارانب، ونحن تاكدوا يا جماعة ينخش. نصر من الله وفتح قريب باذن الله. اوي جوا بس يا.